Hi بنات، اليوم جيت نشارك معكم منتوجاتي من تيمو. بطبيعة الحال كما كتشوفوا معايا غادي نشارك معكم المنتوجات وغادي نخلي لكم رمز المنتوج هنايا في الاعلى. اول حاجة خديت هذا المنتوج هذا من تيمو، خديت الصبيبيط لينا كما كتشوفوا معايا، ها هو. خديتو ليها في اللون الوردي لان هي اللي قالت لي خديه ليا في اللون الوردي. ها انتم البنات، qualité عندهم زوينة بزاف، ها انتم واعرة la qualité ديالتو. الصراحة عجبني بزاف البنات هذا المنتوج هذا. ها انتم غادي نخلي لكم الرمز المنتوج هنايا في الفوق، شوفوا la qualité ديال المنتوج واعرة بزاف. ومن بعد خديت ليها هاد الصبيبيط حتى هو cute يا بنات، ويلي ويلي ويلي، تيحمق تيحمق تيحمق. ها انتم حتى هو غزال، غادي نخلي لكم الرمز المنتوج هنايا في الفوق. الصراحة عجبها، qualité واعرة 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 واعرة، غزال البنات، غزال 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 غزال. نخلي لكم الرمز المنتوج هنايا. واكيد ما نسيتش راسي وخديت ليا هادو، الصراحة خاصيني هادو وخديتهم حتى هما من تيمو. غادي نخلي لكم الرمز ديال المنتوج هنايا في الفوق. الصراحة كاع المنتوجات ديال تيمو واعرين، عجبوني وعندهم qualité زوينة في اي حاجة كما قلت لكم، في الملابس ديالهم، في الاحذية، في المكياج، في اي حاجة خديتيها من تيمو عندهم داكشي غزال. وهادو هما المنتوجات ديال اليوم، وخليكم معايا في الفيديوهات الجايين، غادي نشارك معكم بزاف ديال الحويجات من تيمو، qualité ديالهم روعه.